شخصية متميزة، قامة كبيرة، بيتمتع بقدر هائل جدا من الشهامة والمروءة والشجاعة والفروسية، ولديه أيضا قدر كبير جدا من الإيجابية والإيثار والتكافل والتعاون. الدكتور عبد المنعم شخصية على مستوى متميز من الذكاء وسعة الأفق والإسهام لهذه الدعوة. هو أنا الحقيقة إن ما كنتش موافق على ترشحه في البداية، وكنت أتمنى ألا يترشح، وإن كنت أراه أهلا لهذا الموقع. والسبب في ذلك أنه مش هي دي المرحلة اللي ممكن يترشح فيها الدكتور عبد المنعم، وإنما كان ممكن يترشح في مرحلة أخرى. الناس سواء على مستوى الرأي العام الداخلي أو الخارجي لابد أن يربط بينه وبين الإخوان، شاء الدكتور عبد المنعم أم أبى. ومن ثم يتقال كلام كتير وضغط كتير وهتثار علامات استفهام. فمعروف الدكتور عبد المنعم بنضاله، بشجاعته، بمعايشته للناس، بعلاقاته الاجتماعية الهائلة. لديه شبكة علاقات اجتماعية وليه قبول داخل الإخوان، وقبول على مستوى المجتمع المصري بل المجتمع العربي والإسلامي كله. لا شك الدكتور عبد المنعم كأمين عام اتحاد الأطباء العرب أثبت كفاءة عالية ورفع اسم مصر عاليا، ليس فقط على مستوى مصر ولا على مستوى العالم العربي، وإنما على مستوى العالم الإسلامي وإفريقي أيضا كذلك. مسألة دعم ترشيح الدكتور عبد المنعم بيبعث برسالة، أقصد عدم دعمه بيبعث برسالة طمأنة للرأي العام إن الإخوان لا يريدون أن يهيمنوا على المشهد وعلى الخريطة السياسية في مصر. فهذا اجتهاد يعني محمود لا شك، لكن موقفهم من فصله هو ده الموقف الذي أختلف معه اختلافا كبيرا. بالتأكيد يعني أنا مش بس هديله صوتي، وإنما سأدعو كل من حولي وكل من يتصل بي وكل من أعرفه وكل من يقدرني ولي يد عنده لأن يعطي صوته للدكتور عبد المنعم الفتوح.